وسهلا فيكم مشاهدينا بحلقة جديدة من برنامجنا قصص كافيه. مثل ما عودناكم بكل حلقة جديدة شخصية جديدة، واليوم ضيفتنا سالي نعيم. أهلا وسهلا فيكي سالي. أهلا أهلا سالي، بداية حنشرب معك قهوة وتفضلي قهوتك. من هلا لحتى تبرد قهوتنا شوي سالي ونقدر نشربها على رواق، رح ندخل معاكي بلعبة أسئلة سريعة. بتحبي القهوة سادة ولا حلوة؟ سادة. تركية ولا أمريكان؟ تركية. تركية. بتحبي الشوكولات أو الفانيلا؟ شوكولات. شوكولات. المالح ولا الحلو؟ خيار صعب. لا المالح ولا الحلو. لا المالح ولا الحلو، شو بتاكلي؟ وسط يعني. حلو. طيب تصحي بكير ولا متأخر بالعادة؟ بكير. بكير. بتحبي الكتب العلمية أو الروائية؟ العلمية. العلمية. الصيف ولا الشتاء؟ شتاء. الشتاء. السفر ولا الشغل سالي؟ الشغل. الشغل. بتحبي تحضري أفلام أكثر أو مسلسلات؟ مسلسلات. مسلسلات. بتحبي شغل الفريلانس يلي فيه حرية إلك ولا الوظيفة الثابتة؟ حرية. بتشوفي النص المليان من الكاسة ولا النص الفاضي؟ النص الفاضي. النص الفاضي. حلو. هلا بدنا نشوف تقرير صغير مع مشاهدينا عن موضوع حلقتنا لليوم، وخلال هذا الوقت أنا وياكي حنشرب القهوة لحتى نرجع. تفضلي قهوتك. الصيف صار يجي بالشتاء والشتاء صار يجي خفيف. مشكلة عالمية الآن ولا حضور. ارتفاع درجات الحرارة اللي قاعدين نواجهها، يعني وصلت درجة الحرارة عندنا بالكرك، يعني وصلت حوالي تقريبا 40 و 45. بيعمل جفاف. طبعا يعني برضه زي ما حكينا بيأثر على جفاف الأردن، ببطل فيه مي. طبعا بيأثر على الأردن. فصل الشتاء صار عندنا يتأخر، يعني حسينا من نقص المياه، نقص الأمطار. يعني المي أول كانت تجينا بالأسبوع، يعني زي ما تحكي مرة مرتين زي هيك تجي، هسه صارت المي تجينا كل 10 أيام أو 15 يوم صارت تجينا مرة. سالي، هلا بعدنا شفنا هذا التقرير، خلينا شوي نعرف سالي وأسئلة شخصية عنها أكثر. ممكن تعرفينا عن حالك وشو أكثر إشي حابة توصلي له اليوم؟ درست تخصص نظم معلومات إدارية. كان في كتير صعوبات وتحديات عم بتواجهني أثناء الدراسة. توفى والدي الله يرحمه وأنا سنة أولى جامعة. كنت بدرس علم حاسوب بجامعة البلقاء التطبيقية. ما قدرت أكمل دراستي، بعد هيك توجهت إنه أدور على شغل، على فرصة عمل لحتى يعني إنه أكمل مسيرتي المهنية. لقيت جامعة بعدها، الجامعة هاي عم تعطي أوفر إنه الطالب لازم، يعني إنه فيها أوفر إنه الطالب يداوم دوام مسائي. لحتى أقدر أنا أكمل مسيرتي المهنية كنت لازم أشتغل الصبح وأدرس مساء. يعني الحمد لله على كل إشي، ولكن أنا اتخرجت بتقدير امتياز من الجامعة. لو رجعنا لورا شوي على طفولتك ونشأتك، شو كان دورها بشخصية سالي هلأ أو باللي بتحققه سالي هلأ؟ طفولتي ونشأتي، أنا نشأت بمنطقة نائية اسمها دير علة، هي ضمن محافظة البلقاء. منطقة دير علة هي معروفة يعني بثقافتها، بعاداتها، بتقاليدها. الإشي اللي ساعدني بطفولتي بشخصيتي الآن كسالي اللي هو مبدأ إنه علمني يا والدي الله يرحمه إني أعتمد على نفسي. علمني كيف أنا أعتمد على نفسي بحيث إنه أنا فيما بعد إنه ما أحتاج أي حدا. سالي، أكيد كلنا عنا مخاوف بهاي الحياة، فأنتي شو أكتر إشي بخوفك منها؟ إني أفقد حدا عزيز. يعني الفقد كتير بخلي الحياة واقفة بصراحة. والإشي الثاني الشغف. أنا عندي شغف وطاقة كتير مليانة، فأنا بيوم من الأيام بخاف إنه هذا الشغف إنه يوقف. بس الحمد لله يعني طول ما في شغف بالحياة، طول ما في إرادة، طول ما في حياة، الشغف حيضل موجود.
حلو كتير. ممكن تعرفينا أكثر على قصة مشروعك وكيف بلش؟ مشروعي اسمه مساحة خضراء جرين سبيس، اتأسس ببداية السنة بشهر 3. هو مسجل لدى غرفة الصناعة والتجارة. مشروعي هو عبارة عن 2 سيستم. السيستم الأول أحواض مائية بزرع فيهم ورقيات، نعناع، بصل أخضر، خس أمريكي، أو يعني أي نوع من الخس، مش شرط. برضه يعني جميع أنواع الورقيات أنا عم بزرعه بهذا السيستم. السيستم الثاني هو عبارة عن قنوات توف، عم بزرع فيه أي نوع ثمريات بغض النظر عن الصنف. مشروعي هو عبارة عن مشروع، الأول مشروع كان بمنطقة دير علة. كان هدفه أنه يساعد المزارعين على تحويل زراعاتهم من زراعات تقليدية لمائية. والهدف الثاني أنه هو إشراك الشباب، قطاع الشباب تحديداً، لحتى يعني أنه نوفر لهم فرص عمل في القطاع الزراعي. ممكن تحكي لنا إيش بفرق مشروعك عن مشروع الزراعة العادية؟ إيش اللي بيقدمه غير؟ اللي بيفرق مشروعي عن مشروع الزراعة العادية، الزراعة العادية عم نزرعه بتراب اللي فيها العناصر الطبيعية، ولكن الزراعة المائية هي زراعة حديثة داخلها يعني وسائل تكنولوجيا حديثة للزراعة. بنزرع في أوساط بديلة اللي هي الماء، ممكن تكون ماء، ممكن تكون توف اللي هو حجر بركاني، ممكن يكون أي وسط بديل آخر إحنا بنستخدمه لحتى نقلل كمية المياه اللي إحنا عم نستهلكها. سالي، ممكن تحكي لنا شو أكثر الصعوبات اللي واجهت مشروعك من البداية لحد هلأ؟ بالبداية كانت في صعوبات عم بتواجهني، ما لقيت أرض. توجهت للبلدية، البلدية رفضت إنها تعطيني قطعة أرض، ولهيك إنه أنا نزلت على الشارع، فقعدت أدور بين المزارعين إنه مين ممكن يعطيني دونم أرض لحتى أنفذ المشروع، لأنه هذا بالنسبة لي حلم. فهاي أحد التحديات اللي كانت عم بتواجهني بداية المشروع. وهل في فريق مختص بيشتغل معك أو شغلك فردي؟ لا، هو مش فريق مختص، هو عبارة عن ناس أنا بجيبهم لحتى يعني أعطيهم يعني عمال مياومة إحنا بنسميهم. يعني مثلا على الساعة هالقد بعطيه، على الساعتين هالقد بعطيه، يعني بأجاره. هلا بالنسبة للتكلفة المادية يلي بتخلي المزارعين التقليديين شوي يبعدوا عن نمط الزراعة الحديثة. بالنسبة للتكلفة، التكلفة هي كانت أوكي، يعني كبداية المزارعين عم يعني إذا قرروا إنهم يحولوا زراعاتهم راح يكلفهم مبالغ، بس وأكيد صعب عليهم، ولكن على المدى البعيد حيوفر يعني عليهم قد التكلفة هاي أضعاف الأضعاف، لأنه أنت عم تزرع بدل الموسم الواحد 3 مواسم بموسم واحد تقليدي. فلهيك يعني أنا بشجع كل المزارعين إنهم يحولوا زراعاتهم. سالي، ممكن تحكي لنا كيف قدرتي تتخطي الصعوبات اللي واجهتك خلال مشروعك وشو النجاحات اللي حققتيها؟ كثير في تحديات أنا كنت عم بواجهها وذكرتها، اللي هي كلمة الفشل. كلمة الفشل هي كلمة بحد ذاتها مش كثير هينة. يعني ايش يعني فاشله؟ يعني موضوع كثير ثقيل علي انا كسالي. فضليت اجتهد اكثر، صبرت اكثر، رحت اخذت تدريبات تقنيه اكثر، تكنيكال اكثر، بانه كيف ازرع، كيف اعمل، يعني تعلمت كل شيء. فيما بعد انا نزلت على مزرعتي، بس صار مشروعي قائم خلص ولازم انا اشتغل. انا نزلت على مزرعتي، اشتغلت بايدي. انا كنت عم بزرع البذره، أنا كنت عم بعلق خيط، أنا كنت عم بلقط خيار، أنا كنت عم بسقي. والإشي الحلو بمشروعي، وبرضه كمان أنا ما ذكرته من التحديات اللي عم بتواجه المزارعين، وممكن يكون أنا عندي حل لهم، اللي هو فكرة التايمر اللي مرتبط ارتباط وثيق بالنظام المائي. أنا عندي تايمر بيشتغل لحاله، بسقي في فترة معينة النباتات وبطفي بفترة معينة. يعني فقط أنا بدي اليوم بس أعمل ري لمدة ساعة، هو اوريدي مشغل عليه إنه بالساعة الفلانية مثلا الساعة 6 هو حيشتغل ساعة وبعدين يطفي لحاله. بالنسبة للنجاحات اللي أنا حققتها على مستوى هذا المشروع، أنا زرعت صنف خيار على مستوى أول، كان إنتاجه بفترة 21 يوم ل 70 يوم 3.5 طن. أنت عم تحكي عن شهر وإشي.
وأنتجت خس أمريكي صنف أول ما كان في منه موجود أبدا في منطقة دير علة ولا على مستوى السوق المحلي المركزي بالعارضة. برضو كمان أنتجت نعناع بصل أخضر، كان عم ببيع إنتاجي أنا ب3 أضعاف الإنتاج العادي. طيب سالي، لو حكينا لك اليوم تلخصي لنا أكثر إشي إيجابي تعلمتيه من تجربتك بهذا المشروع، إيش بيكون؟ أكثر إشي إيجابي إنه ما نعتمد على أي حدا، لازم نعتمد على نفسنا إحنا كشباب. لازم نطلع لقدام ونعرف كيف إحنا نخلق الفرص ونستثمرها أكثر، لأنه إحنا الشباب الآن إحنا عم بنعيش يعني ظروف كتير صعبة بخصوص البطالة، يعني في أعداد هائلة لسه مش لاقيين شغل يشتغلوا. فلهيك إنه بس إحنا نبدأ من نفسنا، نعرف كيف إنه يعني إنه نستثمر الفرص اللي لنا بشكل ممتاز ومنيح. إحنا عم نكون خلقنا فرصة لنا. ما شاء الله عنك سالي. طيب مين أكثر شخص داعم إلك؟ أهلي، والدتي بالمرحلة الأولى، أهلي، إخواني. بالمرتبة الثانية هم شركة جرين تك، هم الجهة المانحة لإلي. هم بعد ما أعطوني المنحة ما تركوني، يعني هم استمروا مني يعني معي للنهاية. ما حكوا لي خذي هالفلوس وخلص مع السلامة، لا، هم أعطوني المنحة، هم تابعوا معي، يعني حتى شبكوني فيما بعد مع جهات عم بتفيدني أكثر أنا بالمشروع. بالحدث الأخير اللي أنا ممكن يعني أعتبره داعم كبير لإلي، أنا مهندس، هو مهندس تقني عم بيشتغل كان بنفس المجال الزراعة الحديثة. هو المقاول كان لمشروعي، برضو كمان كان العقد بيني وبينه مدة سنة. هو بالعكس يعني هو خلى الموضوع مفتوح، عم برد علي بكل الأوقات، ما عم بتركني يعني لحالي ايش اتصرف ايش اعمل والى اخره. خلينا بس شوي نحدد، بما انه انت مجالك مع المزارعين تحديدا، قد ايه صعب على المزارعين التقليديين انهم يتقبلوا فكرة الزراعة الحديثة؟ هو صعب كثير مش شوي، لانه الموضوع كثير بكلف، ولكن في وسائل يعني ممكن تساعد المزارعين لحتى ينتقلوا نقلة نوعية، فهم ممكن يتوجهوا لهاي الوسائل، بكون أفضل. يعني أنا بنصحهم، لأنه إحنا عم بنعيش فعلياً بخصوص المناخ، عم بنعيش كوارث طبيعية جداً، يعني مش متحمل الكرة الأرضية مش متحملة إنه بزيادة عبء عليها. فلهيك إحنا من مسؤولياتنا إحنا كشباب إنه يعني نساهم بتوعيتهم، تثقيفهم أكثر، لحتى إنه يحولوا زراعاتهم، لأنه المي يعني كمان 15 سنوات ما حيكون في مي. فلهيك إحنا عم ننصحهم هسه علشان بكرة، عشان يتذكروا إنه إحنا الشباب إحنا كنا يعني مصدر التغيير هذا. سالي، بما إنه أنت فتاة بعمر صغير وبتشتغلي بمجال هو حالياً مش كتير مطلوب من جنس الإناث تحديداً، ذكرتينا بجداتنا زمان اللي كانوا يشتغلوا بالفلاحة والزراعة، شو أكتر نصيحة ممكن تعطيها لفئة البنات اللي نحكي بسيطة أو نسبة بسيطة مثلك بتحب هذا المجال أو عندها شغف ناحيته؟ ما تخلي أي عائق يوقف بوجهك، ما تستسلمي. الزراعة مش عيب، الزراعة حياة. ولكن أنا بنصح كل الصبايا وكل الشابات اللي بعمري أنا إنهم إذا كان عندهم شغف في القطاع الزراعي ابدأي من الآن وما تترددي. سالي، لو رجع فينا الزمن شوي لورا، شو ممكن يتغير بسالي أو بمشروعها؟ لو رجع في الزمن لورا كان درست تخصص زراعة مش نظم معلومات إدارية. هذا أول إشي. الإشي الثاني إنه كان ممكن إنه أستثمر أكثر وأوسع المشروع أكثر علشان أنا أتعلم من تجاربي. طيب لو سألنا سالي وين بتشوف حالها بعد 5 سنين، شو ممكن تجاوب؟ بشوف حالي من أكبر المزارعين، اللي بيشتغلوا بتجارة التصدير والاستيراد للخضار والفواكه. جميل كثير سالي.
اليوم قبل ما نختم حلقتنا عنا لعبة صغيرة، حتختاري من الألوان الأربعة يلي موجودة قدامك على الطاولة أي لون بتحسيه شدك أكتر أو بتحسيه بيشبهك أكتر، وأنا حاعطيكي تحليل شخصية اللون اللي اخترتيه، فتفضلي اختاري لون. لون بس مش لون واحد بكفي. أخضر. أخضر. اللون الأخضر بيقول لك إنك إنسانة مرتاحة، مهتمة بالآخرين، صبورة، بتحبي المشاركة وبتشجعي عمل الفريق. يعني الخلاصة إنه أنت بتحبي تعملي الشغل بشكل متناغم. تشرفنا فيكي إحنا سالي اليوم، وكتير أكيد طبعاً مبسوطين وفخورين بفتيات أردنيات مثلك. وهيك إحنا مشاهدينا بنكون اليوم وصلنا لنهاية حلقتنا من برنامجنا قصص كافيه. استنونا بحلقة جديدة وضيف جديد.